انتبهوا لي على هذا العمل الاوروبي، انتبهوا لي على العربانه اللي حتى العامل مالتهم ما يتعب بيها، كل عندهم ادوات متطورة للعمل. انتبهوا لي على هاي اللي تصي الطابوق مال الطرق، شغله سهلة وسريعة، يعني عكسنا بكل شيء. هم عندهم ادوات كاملة وجاهزة للشغل اللي يشتغلونه، اما احنا ما عندنا كل شيء، ومع ذلك احنا نشتغل او نبذل كل شيء، او تلقى شغلنا صحيح وقوي بشبابنا القوية، بعمالنا القوية، لكن للاسف هاي الطاقات الشبابية كلها مدمريتها، واللي هي ما مخليه هاي الطاقات الشبابية مكان يشتغلون به ويستثمرون هذه الطاقات اللي هي ابسط ما موجودة عند شبابنا. انتبهوا لنا على هذا الشغل اللي هو شغل مرتب وحلو ونظيف. شاهد هاي وياي، شاهد شلون يجيب شو اسمه سرة واحد من خلال هاي الحاطه، هاي الخشبة، ومخليها القياس اللي راح يشتغل عليه.